مرحبا بالساده الصحفيين، مرحبا باخواني المنخرطين، مرحبا بفعاليات فريق الرجاء الرياضي، مرحبا بالحضور الكريم. هذه ندوه صحفيه كنقدمها كمنخرط في فريق الرجاء الرياضي لمده 15 سنه متتاليه بدون انقطاع، بدون تسجيل اي غياب في اي جمع عام. السنين هذه كامله كمنخرط كمسير كواحد من ابناء الرجاء عشنا مغامرات وعشنا افراح ومسرات ادخلت السرور على الجمهور الرجاوي والشعب المغربي عامه. لكن مع كامل الاسف هذه السنه كنعرفوا واحد السير اللي هو دون مستوى فريق الرجاء الرياضي العالمي، فريق الكبير ذو الجمهور الرياضي اللي كنعرفوه جميعا، الذي ينتقل ويتنقل في جميع انحاء العالم حتى في الادغال الافريقيه. هذه السنه هذه بعد هذا التسيير السيء مجموعه من المنخرطين قاموا برفع دعوه الى جمع عام استثنائي. بعدما خاضنا عسير كيطلع علينا كاتب العام السابق اللي هو سبب من اسباب مشاكل الرجاء وسبب من اسباب الفتنه بالدعوه الى جمع عام استثنائي. ايام بعد ذلك الموقع الرسمي يقول بانه سيتم الدعوه الى جمع عام استثنائي دون تحديد جدول الاعمال ودون تحديد تاريخ هذا الجمع العام. طبعا منخرطي الفريق فطنوا لهذه المناورات وطالبوا بالحاح تحديد الجمع العام وتحديد جدول الاعمال. لكن مع كامل الاسف هاد الناس هادو كيجيو بكل بروده وكيلغيو الجمع العام الاستثنائي في مناوره غريبه بدون الرجوع الى برلمان الفريق، بدون اي استشاره، وكأن الرجاء هي في ملكهم وليس في ملك الشعب الرجاوي. هذا الشيء هذا وزياده على التكتم على لائحه المنخرطين اللي ما كيعرفها حتى شي واحد اليوم، حتى واحد ما كيعرف العدد، حتى واحد ما كيعرف منخرطي فريق الرجاء الرياضي الا رئيس الفريق. زياده على هذا كنعرفوا ان القانون الداخلي للفريق كيحدد تاريخ دفع واجبات الانخراط من يوم الطلب 60 يوم بعد ذلك كينتهي دفع واجبات الانخراط، وما كيبقاش يتقبل حتى شي منخرط جديد. لكن مع كامل الاسف كيكمل رئيس الفريق في اخذ واجبات الانخراط وكيدخل المنخرطين اصدقاء ربما سيستعملون كأداة ناخبه لتمرير القوانين او لانتخاب مكتب المسير. امام هذا الشيء هذا كامل ما كاينش شي رجاوي غيور يكون منخرط او كيف ما كاين يبقى ساكت. وبكل افتخار خرجت مجموعه من المنابر الاعلاميه وندت بهذه التصرفات اللا مسؤوله لمكتب المسير الفريق. المكتب المسير اللي كنركز انه مكتب مسير غير شرعي، بحيث انه الكاتب العام فهو عضو في جمعيه رياضيه، جمعيتين رياضيتين، وقانون 30/09 والفصل 10 كيقول لك بان ما يمكنش تكون في جوج ديال الجمعيات الرياضيه. وكاينين اشخاص اخرين معاه كيشتغلوا كذلك في جمعيات اخرى عن فروع لجمعيات اخرى. كيفاش هاد الناس هادو اللي ما قدروش ينميو جمعيات اقل اهميه من فرع كره القدم غادي يقدروا يساعدوا فرع كره القدم اللي عنده مشاكل كبيره واللي عنده تحديات ورهانات كبيره
وكيخصو امكانيات وكفاءات كبيره. امام هذا الشيء كامل السي الرئيس كيبعث واحد الرساله ديال التشطيب. الرساله ديال التشطيب طبعا غير قانونيه لانهم كتنقصهم الكفاءه اللازمه، فهم ما رجعوش للقانون الداخلي ديال الفريق اللي كيقول انه لازم باش تبعث استفسار للمعني بالامر قبل ما تاخذ اي اجراء. ولكن هاد الناس هادو كيتصرفوا بطريقه عشوائيه. فريق الرجاء الرياضي، الفريق اللي تربينا فيه، هو كان دائما فضاء ديال الحريه، فضاء ديال الديمقراطيه. القيم اللي تعلمناها في فريق الرجاء هي قيم العائله، قيم التوحيد، قيم التآخي، ماشي الانقسام. هاد الناس هادو داروا انقسام مع جميع مكونات فريق الرجاء الرياضي، مع الجمهور الرياضي الكبير، مع الشركاء الرياضيين، مع اللاعبين، مع الطاقم التقني السابق. خلقوا مشاكل كبيره ومشاكل متعدده ولا يمكن السكوت عليها. المسألة الخطيرة الأخرى اللي غادي نطرق عليها وغادي نركز عليها كثيرا، الكل كيعرف بأنه فريق الرجاء الرياضي السنة الماضية دار واحد الجمع عام استثنائي بناء عليه أصبح جمعية رياضية ذات نشاط رياضي واحد. هذه المسألة هذه استغلوها هاد الناس هادو، لانه من بعد فريق الرجاء الرياضي غادي ينشأ واحد المولود جديد اللي سميتو المجلس الاداري. هذا المجلس الاداري هو جمعيه رياضيه لا غير، لكن هاد الاخوان اللي كاينين في المكتب المسير وبالدهاء ديالهم والكفاءات ديالهم القانونيه الكبيره، قال لك اسيدي غادي يشدوا هذه الجمعيه الرياضيه وغايديروا لها ملائمه القوانين مع 3009 وغادي ترجع متعدده الفروع، وهما اللي منتخبين في المجلس الاداري غاديو يعينوا رؤساء الفروع. واش يمكن شي واحد عنده شويه العقل يمكن له يسكت على هذا الشيء؟ واش يمكن لينا نبقاو ساكتين تنتسناو الجمع العام عاد نبقاو ساكتين على هذا الشيء؟ ما يمكنش. واش انا مثلا رئيس ديال جمعيه كدير انشطه ثقافيه غنجي ونلائمها مع قانون 3009 ونديرها متعدده الفروع ونبدا نعين في رؤساء الفروع؟ واش غادي ندير بحال هذا الشيء؟ واش هذا الشيء يمكن؟ واش هذا الشيء كيتسكت عليه؟ شي ما يمكنش يتسكت عليه، ما يمكنش. اذا هنا شنو واقع في هذا الرجاء؟ واقع انه اللائحه كيخبيوها عدد ديال الانتخاب اللي كنبقاو نقبلوا في المنخرطين وقت ما بغينا. الفكره اللي عندهم انهم يديروا جمع استثنائي لملائمه القوانين ويرجعوا الاحادي النشاط متعدده الفروع وينسبوه لهذا المجلس الاداري ومن بعد ياخذوه هما المراكز مدى الحياه. الشيء كجواد الامين كمنخرط فريق الرجاء كابن الرجاء، هاد الملفات هذه كنعرفهم مزيان، ما يمكن لياش نسكت. اذا قمت مجموعه من التدخلات، واليوم كاينه ندوه صحفيه باش نتكلموا في هذا الشيء هذا وباش نتكلموا في هذا الشيء ونتكلموا حتى في الافاق المستقبليه، لانه ما يمكنش نبقاو نحطوا عار المشاكل بلا ما نهضروا على الحلول. فريق الرجاء الرياضي اليوم خصو مكتب مسير جديد، مكتب مسير جديد قادر على تحمل المسؤوليه وبضخ، وذلك من خلال جلب موارد ماليه، وضع برنامج على المستوى واستراتيجيه على المستوى القريب والمتوسط والبعيد، اعاده الهيكله الاداريه الماليه والتقنيه، الرجوع الى هويه الفريق اللي هي المدرسه ولا السونتر دو فورماسيون مركز التكوين، وتوحيد العائله الرجويه. الرجاء هي ديال الديمقراطيه الشفافيه، كيف ما كانت ديما في الرجاء كتكون انتخابات، كيكون رئيس كيجي رئيس اخر كنديروا انتخابات حتى كيدوز واحد فيهم وكيخرجوا مسالمين. هذه هي الرجاء الديمقراطيه الشفافيه. الرجاء ماشي ضيعه. اذا الا كنا غادي نمشيو في اطار الديمقراطيه فهذا الشيء اللي بغينا. قانون 3009 هو قانون مهم، جا باش يطور الرياضه، جاب مفاهيم جديده، منها انشاء الشركه الرياضيه، منها لا كونفونسيون اللي غتكون ما بين الشركه الرياضيه والجمعيه الرياضيه، منها القانون الاساسي النموذجي ديال الجمعيات الرياضيه اللي كيتكلم على القانون الداخلي اللي هو لبنه اساسيه، بحيث اعطى هذا القانون الداخلي
الجمعيه الرياضيه هي تحدد كيفيه الانخراط وعطانا الحق من نحددوا كيفيه الانخراط نقدروا نديروا انخراط درجات، مجموعه من الدرجات ونفتحوه حتى على الجمهور، وبذلك تكون عندنا ديمقراطيه بمعنى الكلمه، لان الديمقراطيه ماشي هي 60 ولا 70 ولا 80 ولا 120 واحد اللي غادي يصوت. الديمقراطيه هو عدد كبير، ومن كتصوت على الناس اللي عندهم استراتيجيه، الناس اللي عندهم واحد الرؤيه مستقبليه، الناس اللي يمكن لهم اللي عندهم الكفاءه باش يزيدوا الفريق قدام، ماشي الناس كيجيو يصوتوا على قانون كيخدم المصالح ديالهم وكيخدم المراكز ديالهم باش يبقاو في الفريق مدى الحياه. لا، الامور خصها تتغير، وهذا الشيء اللي حنا كنطالبوا به. اذا هذا كان التقديم، ويمكن الساده الصحفيين يطرقوا الاسئله ديالهم. كانوا هناك 3 محاور. الاول هو الانخراط في النادي، ثانيا المجلس الاداري الوهمي، ثالثا ضروره استقاله المكتب المسير وانتخاب مكتب مسير جديد قادر على تحمل المسؤوليه في فريق الرجاء الرياضي. وشكرا. الجمع الاستثنائي قلتي بان ما عندكمش العدد ديال المنخرطين. انتم اليوم على ارض الواقع بهذا غنسميوش الحراك، حيت الحراك ولات شويه هذا لو موفمون ديال لي زاديرون. سمعنا داك النهار 52 داك النهار جات واحد لا ريونيون ديال المنخرطين، كنتو معولين على يجي واحد العدد يمكن اكثر 250 ولكن جاو غير 30 على حسب شي منخرطين قالوا بان الا كاين واحد الانسان مثلا لا انا ما غنجيش لا ما غنجيش، ولات هذيك بحال اون مينوريتي. واش كتشوف عندكم بلوز او موان لا ماجوريتي، واش ممكن انا عاود تجمعوا دوك 52 باش تحققوا الهدف ديالكم اللي هو خلق جامعه استثنائي، ام مازال vous essayez toujours d'essayer de convaincre ou d'essayer de rassembler le maximum d'adhérents باش تحاولوا تمشيو للجمع العام وتمشيو وتردوه من جامعه معادي لجامعه استثنائي. شكرا. التدخلات ديالك ما هضرتيش على لا كريز فينانسيير، اي بورتون جو كوا سي لو مون كلي ديال هاد البلوكاج ديال هاد لا سيتوياسيون، لا كريز فينانسيير. مساء الخير، عمر صلاحي سبوق. سؤال ديالي يكون واضح، اليوم واش برلمان الرجاء أسرة واحدة ولا هناك انشقاقات بين، حيت كنسمعوا أن هناك ديكلون للبرلمان الرجاء منقسم 3 وهذا يضر برلمان الرجاء أكثر ما هو يحمي فريق الرجاء البلد. سجلت كنت ان ترسلتي رساله ديال التشطيب من المسير، يعني الان بالنسبه للمسير انت غير منخرط فريق الرجاء الرياضي، شنو هي الاجراءات اللي غتاخذ من اجل انك يعني ترد على هذا القرار ديال المسير؟ داكور. دونك نبدا بالسؤال ديال السي يوسف شاني. اذا واش كاين العدد ديال الجمع الاستثنائي؟ خص الكل يعرف بانه رانا قلتها في التدخل ديالي بانه هذيك اللائحه ديال المنخرطين فهي راه مخفيه ولغايه طبعا في نفس يعقوب، لانه الناخب هو المنخرط والغرض منه انه يستعمل كاداه ناخبه. اذا هذه اللائحه هذه بعد مخفيه، واول مره كتوقع شي حاجه بهذا الشكل. الرجاء كانت ديما فيها الشفافيه والوضوح الديمقراطيه، ولكن هناك مجموعه من المنخرطين اللي ما وقعوش العارضه الاولى غادي يوقعوا هذه العارضه المره الثانيه، وضيعوا راه كاين مجموعه حاضرين اليوم. هذا نضال وحق مشروع ديال المنخرط، هذا الشيء موجود في القوانين الاساسيه ديالنا. اذا ما كنطالبوش بشي حاجه اللي هي مخالفه للقانون، اذا غادي نمشيو في هذا الاتجاه من اجل طلب الجمعيه المستثنائيه. بالنسبه لا كريز فينانسيير، جي دي كو خاص ان نوفو كوميتي اللي يمكن ليه يجلب موارد ماليه جديده. ان نوفو كوميتي اللي يكون كريديبل، عنده لا نوتوريتي، اللي تكون عنده المصداقيه، تكون عنده واحد الكفاءه باش يمكن له
يخرج الرجاء من هذا المشكل اللي كاين، وكذلك خاص اون ريستركتوراسيون، خاص اعاده هيكله ديال فريق الرجاء للخروج دائما من الازمه الماليه. اذا الازمه الماليه هي كاينه كنعرفوها، ماشي والده اليوم، ولكن كيخص الشخص المناسب في المكان المناسب باش يمكننا نتغلبوا على هذا المشكل اللي كيأرق بال جميع الرجاويين. بالنسبه لبرلمان الشرايبي برلمان الرجاء واش اسره واحده، ما يمكنش يكون هناك اتفاق ديال مجموعه كبيره ديال الاشخاص، ما يمكنش يكون دائما راي واحد، كاين هناك اختلاف. واظن انه كما قال سماها يوسف شاهين الموفمون، انه الفات انه فريق الرجاء او موان كتلقاو واحد الحركه، كتلقاو واحد اختلافات في الراي، كتلقاو هناك نقاش، هناك بلوره افكار، هناك البحث عن افكار جديده من اجل الدفع بمستقبل بتصير الفريق للامام، من اجل تقديم الاضافه. بالنسبه للاجراءات فانا رفعت دعوه قضائيه، و لا غادياسيون يعني التشطيب فهو فيه فيس دو فورم، لان ما رجعوش للقانون الداخلي ديال الفريق اللي كيقول بانه ضروره استدعاء المعني بالامر قصد اخذ استفسار. الناس صيفطوا ديريكتومون واحد لا غادياسيون ديريكتومون. نزيد بالعودي واحد لانفورماسيون، سي كو هاد الناس هادو صيفطوها ليا لو ليو طرافاي فين كنخدم، الوغ كو انا عندي 15 عام وانا منخرط في الرجاء متابعه، ما عمري ما عطيت شي بيانات على الخدمه ديالي، وما عمرهم ما كيعرفوا. البيان اللي كاين هو مقر السكن. هاد الناس هادو الافكار الجهنميه اللي عندهم، قال لك اسيدي هاد السيد مصطفى راه جاي نصيفطوا ليه الخدمه، غادي يكونوا الناس خدامين غياخذوا من عندنا، زعما رانا غادي نخليها يعني اساليب اللي هي دنيئه وما كتشرفش فريق الرجاء والسمعه ديال فريق الرجاء. سي جواد، هاد الانترفونسيون ديالك دابا الان، الخروج ديالك الان، واش هو نظرا للتشطيب او نظرا للوضع العام اللي سكتوا عليه شحال هذا الوقت وعاد قلتوا دابا؟ هذا الخروج ديالي الان، اذا انا هاد رساله التشطيب توصلت بها كنظن في 29 مارس، هي كانت دات 29 مارس، ولكن ديك الساعه مسافر ترجعت لقيتها توصلت بها. هذا الخروج ديالي الان هو ناتج عن لا فولونتي ديالي، يعني انا باغي نفسر شنو هما شنو كنت كنبغي نقول في دوك الخرجات الاعلاميه اللي كنت كنقوم بهم. المساله الكبيره واللي ما سولونيش عليها الساده الصحفيين هي المجلس الاداري. هذا المجلس الاداري الذي يراد به السطو على الفريق، هذه هي اخطر نقطه جابها المكتب المسير الحالي، بحيث هذا المجلس الاداري عباره عن جمعيه رياضيه عاديه، بغاو يحولوه لجمعيه متعدده الفروع، ومنخرطي فريق الرجاء اللائحه اللي ما كنعرفوهاش تصوت على ان التحول من احادي النشاط لمتعدده الفروع وينتسب لهذا المجلس الاداري هذا. اذا امام هذا الشيء هذا كامل كان خصني نخرج، يكون تشطيب ولا ما يكونش تشطيب، ولكن انا عاهدت الناس وصرحت بها بانه غادي نخرج في ندوه صحفيه من بعد ما تسالي السنه، لان الرجاء كانت ديك الوقيته كتسند تحت الصف الاول، وما كانش يمكن ليا ندير اي خروج اعلامي يمكن ياثر على مسار فريق الرجاء الرياضي. فضلت حتى تسالي السنه وندير هذا الخروج الاعلامي ونوضح للجميع، نوضح خطوره الوضع في فريق الرجاء الرياضي. هذا غياب الشفافيه والوضوح وغياب الديمقراطيه يمكن له يرجعنا 100 سنه للوراء، وهذا الشيء اللي شخصيا لن اتوارى وغادي نبقى ندافع حتى ناخذوا الحق ديالنا من هاد الناس هادو. قلتي يعني وجدتي اتهامات او انتقادات المكتب المسير الحالي وكطالبوا بالرحيل، ولكن قبل ما ينتخب حسب رئيس ديال الرجاء تعرضت على الرئاسه ديال الفريق وفتي، واش مازال رافض ولا عندك استعداد انك تكون رئيس ديال فريق الرجاء؟ رفضت لانه بكل بساطه كان الامر صعيب بزاف، وكان لازم باش يمكن
توحد العائله الرجويه باش يمكن لك تخرج من هذه المعضله. الان مازال انا كنقول بانه ما باغي حتى شي منصب في فريق الرجاء الرياضي، ومازال كنصر على هذه النقطه هذه، لانه خاص دائما يكونوا منخرطين في فريق الرجاء الرياضي بدون مناصب. خصهم يبقاو هاد الناس هادو اللي يحاولوا يعملوا من برلمان الفريق بفعل ابحاث، بفعل افكار، ويقدموا اقتراحات لصالح الفريق. مثلا يمكن نقدموا عمل كبير كمنخرطين لصالح الفريق بدون ان نكونوا في المكتب المسير. وكنركز على هذه النقطه. الرئاسه ما كتهمنيش، المكتب المسير ما كيهمنيش، فريق الرجاء الرياضي الدفاع على مصالحه كيهمني درجه اولى، وغادي نكون اول مساند لاي رئيس عنده الكفاءه اللازمه باش يمكن له ينقذ الفريق. المنخرط بغينا نعرفوا شنو هي الوضعيه ديال الرجاء الان، لانه بشكل انا نقول لك مازال المكتب انا صراحه يعطيك الراي الاخر ايضا كاين انقسام كبير. المكتب الان كيقول لك كل شيء متحكم فيه، كل شيء مزيان، كل شيء بخير، حنا عالجنا واحد الجزء من الوضعيه وغادي باش نعالجوا الجزء الاكبر. نتوما الان كتقولوا بلي كاين وضعيه اللي تردكم 100 عام للوراء. شنو هي الوضعيه بالضبط الان ديال الرجاء؟ شنو هي الوضعيه ملي كنتكلموا على الفينونس المالي؟ شكرا. الوضعيه الماليه بعدا هذا المكتب راه ما جا حتى شي حلول. هذا المكتب هذا راه طرد الناس، وهذوك الناس راه مشاو للمحاكم وغادي يدخلوا في دي ليتيج، في نزاعات كبار، وغادي يطيحوا دي زاموند على الرجاء كبار، وغادي يخص الرجاء بدفع مبالغ ماليه كبيره وكبيره بزاف. هذه المساله اللي كيقول الرئيس رانا خفضت الرواتب 30% 20%، وهذا المساله هادشي ماشي بصح، راه كدار طرد تعسفي، راه ما كانش داكشي بالتراضي. اذا هذه المسائل كلها اللي كيروج ليها فهي راه خاطئه، ما كاينش هادشي هذا كامل. بالنسبه للاعبين اللي عندهم سوا ديزون دو غون كونطرا راهم باقيين، ما قدر يلقى حتى شي حل مع حتى شي واحد، ما دارش دي ترونسفير. اذا الوضعيه الماليه ديال فريق الرجاء او انه وفر موارد ماليه، ما وفر حتى شي مورد مالي. واش شفتوا شي سبونسور جديد؟ انا بعدا ما شفت شي مستشهر جديد. المستشهرين اللي كنعرف انايا اليوم اللي كنشكرهم بالمناسبه لانه بقاو هما والجمهور الكبير ديال فريق الرجاء الداعم الاساسي، فما كاين حتى شي علاقه ما بين المكتب المسير والمستشهرين، ما كاين حتى شي علاقه، ما كيتذاكروا معاهم، ما كاينش شي تواصل، ما كاين حتى شي حاجه. كاينه واحد السياسه وكأن المستشهر هو ان بونكي ديال الفرقه، ما كايناش اون ريلاسيون باش يمكن لهم ينميو من المستشهرين. اذا الوضعيه الماليه ديال الرجاء راه ازدادت سوءا في ظل التسيير ديال هذا السيد هذا. واش شفنا شي برنامج؟ واش شفنا شي بيزنس بلان؟ واش شفنا شي عطى شي اشاره؟ واش الرجاء كتعطي شي اشاره على انه الامور ستهيكل وستصبح احسن؟ ما كاين حتى شي اشاره. كاين شي هيكل تنظيمي، شي اورغانيغرام اللي خرج كيقول لك الاداره كيفاش عامله، ولا شي اورغانيغرام ديال لا ديريكسيون تكنيك ولا شي حاجه بحال هكا. ما كاين حتى شي حاجه، كاين فقط كلام يستهلك، والخلاصه هو رحيل المكتب المسير بحال هكا. سي جواد، فإذا سمحتي السي جواد، ماشي حنا تعودنا اننا نشوفوا جواد امين تا ولد الرجاء من عائله رجويه، وفي كل مره كنشوفوك في جمعان عندك دراسات كتحل معك واحد القضيه، ولكن كتبقى الاغلبيه يمكن مفبركه، يمكن مقاده، يمكن ما كتمشيش معك. داكشي اللي كتقول انت كتسالي كيبقى عندك هذاك الشيء. كيف الناس اللي كيامنوا بافكارك الان راه ماشي اول مكتب مسير اللي ما سمعش ليك وما تصلتش لك، راك عانيتي مع مكاتب سابقه ايضا. الان الا بقى الوضع هكذا،
انا كيبان لي لا انت ولا هاد المنخرطين كلهم اللي كنعرفوهم واللي هما راه جنوبيين، المكان الطبيعي ديالهم هو الجمع العام باش ياخذوا القرارات ديالهم. الا بقى هذا الوضع باش نكونوا بكل صراحه اشنو اللي غادي ديروا؟ الا بقى الوضع بحال هكا تشطيب عليك، فهذا كاين قانون اللي كينظم العمليه ديال الانخراط وكيفاش كيتم الفسخ ديال الانخراط والتشطيب او كل هذه الامور. هذا الان اشنو يمكن الا بقات العمليه هكذا؟ لان العمليه عدديه، الا كانت راه يمكن الناس اللي كيسيروا يكون عندهم اغلبيه ديالهم وقراراتهم غادي تدوز في الجماعه. اولا حنا لازم باش نامنوا بالديمقراطيه. مساله انه المكان هو الجمع العام ما نتفقش معك، لانه المنخرط ما خصوش يخدم معايا في الجمع العام. المنخرط يمكن له يعمل من خارج الجمع العام ويقوم بمجموعه من المشاريع اللي خدمت الفريق ديالو خارج الجمع العام. واعتقد انه فريق الرجاء الرياضي منخرطين عطاو المثال، كانوا ديما كيعطيو المثال من خلال الاجتماعات، من خلال الاقتراحات، من خلال مجموعه من الامور. وكنظن بان منخرطي فريق الرجاء خرجوا ببلاغات هي بلاغات مهمه، ربما كما قلتي فهي ما لقاتش واحد الصدى، وذلك لانه المكتب المسير ماشي في المستوى، لانه مكتب المسير لا يريد التواصل مع محيطيه، فهو ماشي في المستوى. المكتب المسير اللي هو منعزل على جميع مكوناته ما يمكنلوش يكون المستوى. البرلمان ديال الفريق هو النواه ديال تنميه اي نادي. طبعا غنتكلموا في الجمع العام، وفي الجمع العام يجب ان يكون هناك اقناع، وهذا هو المراد. ومن خلال واش غادي نوصلوا للعدد ولا ما غنوصلوش للعدد، حنا خادين في هذا العمل هذا، وكنتمنوا اننا غادي نوصلوا للعدد. وانا متاكد بان كاين مجموعه ديال الاخوان اللي غادي ينضموا لهذه الوقفه ديال منخرطي فريق الرجاء الرياضي باش يغيروا الوضع، لان الوضع لا يمكن ان يستمر بهذا الشكل، لان اذا استمر بهذا الشكل راه كما قلت قبيله راه غنرجعوا سنوات وسنوات وسنوات للوراء. غير توضيح بسيط، انا قلت لك على ان التغيير اللي غادي يكون يمكن يكون الا في الجمع العام او في حراك اللي تيكون خارج هذاك بطرق اخرى. لا، التغيير ما كيكونش في الجمع العام، التغيير كيكون قبل الجمع العام، لان قبل الجمع العام كيخصك دير خصك تطالب بجمع عام استثنائي وكتوجهوا للرئيس، والرئيس خصو يستجب ليه، وإلا ما استجبش ليه الرئيس فالمنخرطين مقررين باش هما غادي يديروا جمع عام استثنائي. ولكن القرارات كتخالف في الجمع العام. طبعا ولكن لي بروسيدور كيداروا افون، ولكن القرارات في الجمع العام. طبعا القرارات اللي غادي تتخذوا في الجمع العام. طبعا اللي غادي يكون جمع عام استثنائي ديك الساعه غادي تكون انتخابات، غيكون نور دو جور، غيكون جدول الاعمال، وغادي نمشيو نناقشوا جدول الاعمال. إذن واش غادي يتم التحسيس ديال المؤسسات الجامعه الوزاره الوصيه؟ دائما المؤسسات المنخرطين فريق الرجاء راه ديما عندهم واحد المصادر كيتبعوها، راه كانوا عندهم ممثلين، كاين ممثلين عن منخرطين مجموعه منخرطين فريق الرجاء الرياضي، راه قاموا بجميع الامور الضروريه، وغادي يحسوا الجامعه ويحسوا المكتب المسير والسلطات، والجامعه خاصها الان تجاوب مع منخرطي فريق الرجاء، وهذا طلب انهم يتم بالافصاح عن لائحه المنخرطين الحقيقيه والعدد الحقيقي لمنخرطي فريق الرجاء الرياضي، لان احنا خدامين في الديمقراطيه وفي الشفافيه، وهذا فريق كبير وفريق عالمي وفريق اللي ديما كانت فيه الديمقراطيه وكان فضاء الديمقراطيه، اذا خصنا هذه اللائحه المنخرطين نتعرفوا عليها باش يمكن لنا نزيدوا الامان. واش سي جواد واش ما عندك حتى شي فكره على العدد المحتمل ديال المنخرطين يقدروا يوصلوا ليه هما؟ العدد اللي صرح به الرئيس اوفيسيالمون هو 96، ولكن من بعد السيد الرئيس بقى كيقبل في منخرطين اخرين 96 بقى كيقبل في منخرطين اخرين خارج الاجال، لو ريغلومون يعني خلاص كان كيكون اون اسبيس، الوغ كو لو ريغلومون انتيريور ديالنا كيمنع هذه القضيه، كيقول لك لو ريغلومون اون اسبيس سي انتردي، والسيد الرئيس كيفوق هو القانون الداخلي والقوانين والانظمه ديال فريق الرجاء الرياضي. نتوما شحال تقدروا تكونوا وصلتوا في العدد ديالكم؟ ما ديالكم؟ نقدرش نقول لك شحال نقدروا نوصلوا، حنا غادي نديروا مسطره وغادي نشوفوا شحال اي حاجه نشوفوا فيها. الخدام هذا ولا
مشهور كان قال بان الدار البيضاء كيتحكم فيها الشارع. بغينا وجهه النظر ديالك على هذه الكلمه على هذه الكلمه ديال الشارع بغض النظر لا بروتيسيون اللي دارت واللي جايه. كنظن انا بان الرجاء فرقه كبيره فازت مجموعه الالقاب وكان كيتحكم فيها الشارع فما كانش ما دارتش هذا الشيء هذا كامل اللي دارتو هاد السنين هذه كلها وخرجت الناس في الشارع وهاد الالقاب هادو وهذا الشيء هذا كامل. نظن انه اذا كان مدرب كبير وعنده امكانيات وعنده كفاءه فراه غادي يقدر يهرب من يعني يتغلب على لابريسيون ويخدم ويحقق النتائج المرجوه. اعتقد ان الازمه داخل الرجاء البيضاوي كتلخص في جميع الخصوصات في الازمه الماليه، ولكن لا احد يتساءل عن الاسباب الحقيقيه وراء كل هذه الازمه، خاصه وانكم تتحدثون عن السطو من خلال المجلس الاداري. الا تعتقدون ان هناك ايادي خفيه خارج الرجاء تذهب في هذا الاتجاه، خاصة وأن إذا فكرنا شيئا ما سياسيا، لأن الأحداث السابقة فيما يخص لي زيلدرا توحي بهذا المعنى. أنا ما كنظنش بأن كاين شي أيادي خافية. أنا كنظن بأنه لم يتم اختيار الشخص المناسب في الجمع العام الأخير، وهناك مكتب مسير ما كيتوفرش على الكفاءة اللازمة في تسيير شؤون الفريق، ووجب رحيله ووجب انتخاب مكتب مسير قادر على تحمل المسؤولية. هادو هما الإشكالات اللي كاينين في فريق الرجاء الرياضي، لأن الطريقة اللي كيشتغل بها حنا ما كنعرفوهاش، ما عمرناش شفناها. إخفاء لائحة المنخرطين، نقلبوا على جمعية باش نبداو نتحكموا في فريق الرجاء ونحطوا الأصدقاء ديالنا. هذا الشيء هذا ما كنعرفوه في فريق الرجاء. أنا في فريق الرجاء كنعرفوه بأن بالكفاءة بالمانجمنت دازوا رؤساء كبار اللي تعلمنا منهم كذلك الشيء الكثير، وحنا من خلال مرورنا بمكتب مسير فريق الرجاء شخصيا تعلمت الشيء الكثير، الشيء اللي جعلني بقيت في هذا المجال ديال البحث القانوني، البحث الاحترافي اللي خلانا باش نكونوا رصيد كبير ومعرفي. الان المستوى هبط بزاف، والان وصل الوقت باش نطالبوا باش هذه الامور هذه تغير باسرع وقت. كنظن ان برنامج الرجاء فهو قوه اقتراحيه، هو اللي خصو هو اللي منه مسيرين الغد، هو اللي خصو يعطي التوجه ديال السياسه العامه للفريق. خصو حتى البرنامج ديال الفريق في القوانين الاساسيه الجديده، البرنامج ديال الفريق خصو يصادق عليه برنامج الفريق، التوجه خصو يصادق عليه برنامج الفريق، الميزانيه المرتقبه خصو يصادق عليه برنامج الفريق. لكن مع كامل الاسف اليوم في المغرب ما كاينش هذا الوعي هذا، ولكن في فريق الرجاء راه كتشوفوا كاينين منخرطين اللي نظموا ندوات تكوينيه في هذا الباب نتيجه الوعي الكبير اللي عند المنخرطين فريق الرجاء الرياضي. وكنظن بانه خصنا نكملوا في هذا الباب، والواحد ما ييأسش، لانه لازم باش نلقاو الحلول لهذه الوضعيه. دابا هذا الرئيس الان اللي بقدر عليه لا برلمان لا منخرطين، شكون اللي يقدر عليه؟ الرئيس الان ثلثي المنخرطين هما اللي يمكن لهم يدعيوا الجمع الاستثنائي، وهذا هو التوجه الحالي. سي جواد، شنو عندكم شي موقف من الجامعه من هادشي كله؟ واش ممكن ان تراقب حيت غادي تصيفط الجامعه؟ نبغي نقول لها اولا تعطي لائحه المنخرطين فريق الرجاء، ونبغي نقول لها انها تعطي تخرج قانون داخلي نموذجي، ونبغي نقول لها انها تدخل الا شي واحد بغى يدير شي حاجه ماشي هي بحال هذا المجلس الاداري اللي هو عباره عن جمعيه باغيين يرجعوا بتعديل الفروع ويرجع مكتب مديري، والرجاء دير فرع كره القدم يولي متعدد الفروع ما يبقاش بحال هذا النشاط، ويبدا الكاتب العام السابق هو اللي كيسير في فريق الرجاء الرياضي. دونك خصها تدخل في هذا الباب، ماشي اي واحد بغى يدير شي حاجه يديرها،
خاصها تضبط الامور ديالها. القانون الداخلي النموذجي خلاه المشرع للمنخرطين، القانون الداخلي خلاه المشرع للمنخرطين، ولكن على الاقل دير شنو هما لي ليميت ان با ديباسي. باسكو يمكن حنا في الرجاء نبغيو نديروا الانخراط درجات، درجه اولى ثانيه ثالثه، باش تكون عندنا ديمقراطيه كبيره، باش حتى هاد الناس هادو اللي كنتكلم عليهم انا اذا كانوا عندهم الامكانيات يجيو يتقدموا للانتخابات ويدوزوا ويمكن لهم يترأسوا الجمعيه، ما عندناش حتى شي مشكل، ولكن يجيو يتقدموا للانتخابات يصوتوا عليهم الناس ويجيو يتكلموا ويعطيونا واحد البرنامج ويورونا شنو كيعرفوا يديروا، واش يمكن لهم يجيبوا موارد ماليه، فاش كيفهموا، واش كيفهموا في الماركتينغ، واش كيفهموا في الاداره، واش كيفهموا في المسائل الماليه، فاش كيفهموا على الناس. ماشي ندير انا قانون داخلي باش تكون عندي مكان داخل الفريق مدى الحياه والسلام. سي جواد، غير بالنسبه لهذه الوقفات اللي تيقوم بها دابا الجمهور، واش غتلعب شي دور في تغيير الوضع ديال فريق الرجاء؟ واش عندك شي فكره على من يسير هذه الوقفات؟ لا، ما عندي حتى شي فكره على من يسير هذه الوقفات. هي كنعرف بانه الجمهور من حقه يحتج، وهذه مساله معروفه في فريق الرجاء منذ سنوات، ماشي على هذه السنه هذه. اما من يسير من يعمل ما عنديش حتى شي فكره، والجمهور من حقه انه يحتج. سي جواد، واحد الوقع بدلاء ديما نزوركم تحدثتي على قوه الضريبه ديال برلمان الرجاء. برلمان الرجاء حاليا كيبان يعني كيعبر عن انقسامات، تكتلات، يعني كتسمع كاين مجموعه استفلام، يعني 52 سحبت يعني الثقه ديال المنخرطين، سحبت الثقه من الرئيس. يعني فين هي البقيه؟ يعني نتوما كمنخرطين عارفين ريوسكم، يعني كل واحد كيعرف المنخرط اللي كاين، يعني نتوما كتحسبوا ريوسكم. الا كانت شي حاجه جايه مع السي الرئيس مدخله معاه كتبقى نتوما خاصكم تعرفوها، ونتوما كما قلتوا يعني برلمان الرجاء هو قوه الضريبه، خاصكم تبينوا، ماشي تسناو حتى يكون يعني الحراك الرجاوي، خاصها تسمى بهذه الكلمه، تسناو الجمهور يخرج يندد يعني وينوض الصداع يعني باش يحيد يعني رئيس يعني لا حول ولا قوه الا بالله انه ما جاي حتى شي حاجه، جاي غير هكاك. وقلتي واحد الكلمه على انه يعني طلع عن اختيار في الجمع العام اللي مضى، كنا حاضرين ليه في الجمع العام، يعني بحال كان هو بحال كان هو يعني اجباري على المنخرط انه يطلع. تقريبا هذه الطريقه اللي كانت يعني طريقه كلشي عارف سيناريو كيفاش طلع سياده الرئيس. بغيناكم نتوما يعني كمنخرطين كقوه ضاربه كما قلتي، واش نتوما قادرين انكم تجمعوا ولا غتبقاو ديما تخرجوا بلاغين وما كاين حتى شي حاجه؟ دابا المنخرطين فريق الرجاء كيخرجوا بلاغ وبلاغين، ما كاين اللي ما كيخرج لا ببلاغ لا حتى شي حاجه، كاين اللي ما كيدير والو كيبقى جالس. دابا اللي ما كيعملش ما ينتقدوا حتى شي واحد، ولكن اللي كيعمل يمكن له ياخذ الانتقادات الا كيدير واحد العمل، وكل واحد من الزاويه ديالو كيفاش كيشوفوا. حنايا في مجموعه منخرطين فريق الرجاء ومنخرطين اللي كنصفق عليهم بحراره كيعملوا للصالح العام ولصالح فريق الرجاء، وما كاين حتى شي واحد فيهم عنده شي هدف. طالبوا بالجمع العام الاستثنائي. كاينين منخرطين اخرين اللي كانوا كيقولوا بانه لازم يتوفى الرئيس عاد يتم التوقيع. هاد المساله انا شخصيا ما كنتش متفق معها، لانه في ظل هذا الصراع اللي واقع وفي غياب الوضوح والشفافيه وطريقه السير ديال المكتب المسير، فما كاين حتى شي رئيس اللي غادي يجي يبغي يواجه هذا المكتب المسير اللي كيتصرف بهذه الطرق هذه. دونك خاص يكون هناك جمع عام استثنائي، وديك الساعه راه غادي نوجدوا المكتب المسير قادر على تحمل المسؤوليه. مساء الخير شيخ المدير، شوف كذا سعود اللي كنعرفوا يعني التضامن اللي كيجمع فريق الرجاء البيضاوي يعني منذ سنين، يعني ما كيكون شي مشكل، كيكون شي يعني تدخل ما بين شي صراع ما بين داخل المكتب، الا كنسمعوا بحكماء ديال فريق الرجاء البيضاوي اللي كيدخلوا المساله ما بقاش مخبيه. يعني حتى مؤخرا كاين تصريحات ديال محمد اوزال تكلم باللي راه فعلا كيدخل باش يفك بعض المشاكل ديال اللاعبين ملي كانت باقا البطوله. السؤال اللي رجع التشطيب ديالك كان من المنخرطين اللائحه ديال المنخرطين، واش كان شي اتصال بينك وبين الرؤساء السابقين باش يحلوا هذا المشكل؟ السي اوزال انا تكلمت معاه في التليفون في حياتي مره واحده، واتصل بيا باش يحتج على واحد الرساله نصيه كنت كتبتها قبل هادشي اللي قلت لكم ديال المكتب المديري، وفسرت ليه الموقف ديالي، ولكن من كان التشطيب ما اتصلش بيا ما شفتوش. اتصل على قبل ديك الرساله النصيه.
يعني سولت على واش كان فعلا شي اتصال بينكم وبين محمد كوزات. السؤال الثاني الشق اللي بغيت نتكلم فيه يعني باش كان الوقفات الاحتجاجيه ديال مجموعه الرجاء كلشي شاف لافتات وامور اللي ماشي يعني كلشي شاف شنو كاين فيها. والسؤال ديالي واش جواد امين واش التشطيب ديالك كان من قرار ديال المكتب المسير اللي اجتمعوا وشافوا باللي جواد امين ما خصوش يوقف مع المنخرطين، ولا قرار فردي ديال الرئيس، ولا محمد كوزات اللي كان وراء انك ما تبقاش داخل اللي جواد الامين كيقول كلام اللي هو معقول، كيتكلم على الديمقراطيه وعلى الشفافيه، وكيتكلم على واحد المجلس اداري، واحد النوايا اللي هي خفيه، وواحد البرامج ديال بعض الناس اللي باغيين ياخذوا مراكز ويسيطروا على الفريق بلا ما تكون عندهم الاهليه. اسيدي احنا الى شي حد بغى يسير في الرجاء يدوز عبر انتخابات ديمقراطيه وتكون عنده الاهليه ويكون عنده الكفاءه ويجي يتفضل. الاجتهادات كانت من رئيس الفريق والكاتب العام السابق. الكاتب العام كما قلت قبيله راه خلق فتنه في الرجاء وخلق انقسامات داخل فريق الرجاء. السيد انخرط يومين وجا دار مشاكل كبيره في فريق الرجاء الرياضي، مشاكل مع منخرطين فريق الرجاء نعتهم بنعود قبيحه، مشاكل مع الطاقم التقني راك شفتوا شنو وقع مع محمد الفقير، مشاكل مع لاعبين، مشاكل مع الجمهور. السيد لا يعرف عن كرة القدم شيئا، كما قلت هو عضو جمعية رياضية أخرى ما عنده علاقة بهذه الجمعية الرياضية ديال كرة القدم. هذا هو اللي كاين. وانا ما كيهمنيش هذا المكتب المسير انه يشطب ولا سميتو، انا ما كيهمنيش. اللي كيهمني هو المبادئ والقيم اللي كندافعوا عنها، نبقاو ندافعوا الى اخر رمق. الرجاوي ماشي بالانخراط، الرجاوي هو خارج الانخراط، والدليل هو اننا اليوم انا كيتواجدوا معايا منخرطين اللي جاوا من اجل المناسنده، وكاين اللي كنشكرهم، وكاينين منخرطين اخرين اللي ما قدروش يجيو لان عندهم ربما هذا رمضان وعندهم بعض الامور، ولكن هذا الشيء كيبين على انه التراجويت ماشي بطاقه الانخراط. هذا الشق ديال الجمع السنائي هما كاين جوج نقاط اللي هي كاشكاليه. النقطه الاولى هي ديال اللائحه، تكلموا على الثلثين، نتوما ما عندكمش الان لائحه رسميه، كيفاش غديروا لها الثلثين بدل غياب لائحه رسميه ديال المنخرطين؟ معنى اي ثلثين جمعتوه قلت لك جامعه كتبوا الجامعه باش تعطينا لائحه رسميه ديال المنخرطين. هذا الشق الاول. الشق الثاني يعني في الطلب ديال اللي كترسلوا يعني الاداره ولا المكتب المسير ديال انه كطالبوا بعقد جمع استثنائي حسب القانون كتسناو 60 يوم على حسب العلم ديالي عاد الى يعني يجاوبكم على الطلب. واش غتحترموا هذه المده ولا غديروا يعني الجمع الاستثنائي بدون احترام هذه المده القانونيه؟ كاين السؤال. حنا غنجتمعوا مع المنخرطين وغادي ناخذوا القرار اللازم. الاساسي كيقول 60 يوم ولكن واخا كيقول 60 يوم يمكن لك تقول له عطيني الاجابه في ظرف 8 ايام اذا كان هو باغي يمشي في حالته ولا غادي يدير جمع استثنائي. بطبيعه الحال انا كنتكلم على احترام القانون، واش غتحترموا هذه المده القانونيه ولا ما غتحترموهاش؟ لا نحترموا جميع قوانين فريق الرجاء الرياضي. حنا ماشي في ضيعه، حنا جمعيه رياضيه مضبوطه، عندها قانون داخلي، عندها قانون اساسي. حنا كنناضلوا باش القوانين تطبق، ما يمكنلناش حنا نمشيو ضد عن القوانين. اذا غادي نتبعوا القوانين، ولكن هذا الشيء ما كيمنعش ان رئيس الفريق يعلن على جمع استثنائي في ظرف 8 ايام ولا 7 ايام ولا شيء من القبيل. بالنسبه يعني في الجمع العام الاخير من المنخرطين اللي كيناديو بلجنه مؤقته، الان كنسمع كتكلم على مكتب مسير جديد، واش باقي يعني الموقف ديال لجنه مؤقته ولا بان بان الخيار ما بقاش؟ كانت عندي ديك الساعه افكار، كنت كنشوف الامور بهذاك الشيء. الان لجنه مؤقته ومكتب مسير، فالمهم هو الخروج من هذا النفق المظلم. بعد ذلك الناس اللي غادي يجيو هما يقرروا واش بغاو يديروا مكتب مسير او لجنه مؤقته. لان الخروج من الازمه خصو يكون بتصور. الان واش التصور ديال لجنه مؤقته؟ التصور هو مكتب مسير قادر على تحمل المسؤوليه، جلب موارد ماليه، عنده رؤيه مستقبليه، قادر باش يرجع للرجاء هويتها، يكون عن طريق لجنه او عن طريق مكتب مسير. بالنسبه لي
ما عنديش مشكل. اذا كان برلمان الفريق كيشوف مكتب مسير كان برلمان الفريق كيشوف لجنه باش تعاود دير ناسيسمون، يعني تعاود الامور من الاول، فغادي يكون ولكن هذا رايي، ورايي ماشي ما كنلزموا به حتى شي واحد. حنا في جمعيه رياضيه ابيت نون لوكراتيف، يعني شنو هو الرصيد هو تشارك الافكار. لماذا؟ باش نخرجوا بالحلول. الى الافكار وهذه الحلول عطاونا واحد المكتب مسير في المستوى، هذاك الشيء اللي بغينا. اذا كانوا واحد الناس اللي عندهم كفاءه كبيره ومن رجال المال والاعمال ويمكن لهم ينقذوا الفريق ويقدموا الحلول المناسبه، هذاك الشيء اللي احنا متفقين عليه. ولكن باش يستمر الفريق الان، هذيك الساعه الفريق ما كانش في هذه الوضعيه هذه. هذه الوضعيه هذه ديال هذا الشيء ديال اللا ديمقراطيه بهذا الشكل، اخفاء لائحه المنخرطين، قبول الخارطين. اليوم اذا كان عنده شي صديق ديالو راه يقبلو كمنخرط ويتخلص اسباس دون اون فيديو اون بوبليك. هادشي راه عمره ما كان مجلس اداري، كان ولكن كان جمعيه رياضيه. دابا راه ولا بغى يرجع متعدده الفروع، راه امور اللي هي خطيره ما يمكنلناش نبقاو نسكتوا عليها. اذا هنايا كاينه لورجونس، دوفون سيت اورجونس خاص هذا السيد يمشي. كاينه حاله طوارئ. سي جواد بالنسبه نكونوا حسابيين، كاين دابا 52 منخرط لسحب هذا الثقه من الرئيس تاعي. كاينه واحد المجموعه اخرى ديال 38 منخرط اللي فيها منخرطين بحال الحاج الهواري والسيد انيس. هاد الناس اللي سمعنا انهم داروا واحد المبادره بانهم يقابلوا الرئيس سعيد السبان يوم السبت، هذا السبت المقبل. واش وصلتكم اصداء هذا اللقاء؟ اذا كانت 38 زائد 52 راه تعطيكم 90، لا اعتقد ان حسبنا يخلص على 90 منخرط اخرى ولا غيجيب الشر. عندكم الاغلبيه، عندكم الحساب القانوني، غتدعوا الجمعيه الاستثنائي وديروا يدكم في مجموعه. هذا ما نتمناه، ان شاء الله يكون خير. يجمعنا عدد كافي ونقوموا جمعيه استثنائي. كنشكركم على الحضور. بارك الله فيكم، شكرا جزيلا. وتفضلوا معنا في لحظه